السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معي في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات المستوى الجزء المشترك العلمي المسلك الدولي بطبيعة الحال. إن شاء الله اليوم غادي نديرو واحد السيونس ديال الدعم، دونك اون سيونس دو سوتيان pour voilà donc maîtriser donc ce chapitre ensemble des antinaturels 1 et notion de base en arithmétique. Donc voilà, donc je vous propose un exercice parmi les exercices les plus importants dans ce chapitre. Donc toutes les questions اللي غادي تشوفوا معايا هنايا كلهم بدون استثناء تيتعاودوا بزاف في لي دوفوار في الفروض المحروسه في هذا الدرس. دونك هادو اسئله ضروري تلقى في الغالب تقدر تلقاهم كاملين لانهم تيتعاودوا بزاف، يعني على حسب ما تنشوف انا لي دوفوار ديال لي زيليف. دونك لي بروف يعني تيعطيو بزاف بحال هاد الكيسيون هذا. دونك خاصك عزيزي التلميذ دونك تضبط ليا بحال هاد الامور هادي. داكور، دونك غادي نبداو على بركه الله. اكزرسيس، دونك اكزرسيس نكتب على باختصار بهذا الشكل هذا اكس. D'accord. On pose, notez A égale à 320 et B égale à 1500. D'accord. Décomposer A et B en produit de facteurs premiers. عارفين كيفاش نديرو لا ديكومبوزيسيون؟ التفكيك الى جداء عوامل اوليه. يعني هنا غادي نشدو هذا العدد A اللي هو 320 ندير ليه التفكيك. دونك حنا تنعرفو كيفاش نديرو التفكيك. دونك 1 on décompose A اللي هي 320. d'accord. On décompose A tel que شنو هي؟ راه هي 320. دونك عندنا طريقه تنعرفوها جميع اللي هي هادي. دونك كنشد 320 ندير واحد الخط هاك. داكوغ، كناخد حنا حافظين لي نومبر برومي الاولى 2 3 5 7 سون دي نومبر برومي. دونك او موان حفظوا لي حتى 29. داكوغ، كاع لي نومبر برومي اللي هما avant 30 خاصكم تكونوا حافظين. فهمتوا بالصغير 2 سي ان نومبر برومي. دونك دير مثلا 2. علاش انا كتبت 2 هنا؟ لان 320 تتقبل القسم على 2. دونك الا ما كانش تقبل القسم على 2 تنجرو 3 اكسيتيرا. دونك حنا تنعرفو التفكيك. Donc 320 divisé par 2, c'est combien? C'est 160. D'accord. كاين اللي كنت تسال حتى بالكالكولاتريس. ميوسين واش تقبل القسم على 2؟ وي. دونك الا قسمت 160 على 2 شحال غتعطيني؟ دونك 160 divisé par 2 c'est 80. D'accord. Et par la suite كنشوفوا هاد 80 واش divisé par 2 ولا لا؟ وي divisé par 2. D'accord, donc c'est 40, 40 aussi divisé par 2, donc c'est 20, et 20 divisé par 2, donc divisé par 2 c'est combien? C'est 10, et 10 aussi on peut le diviser par 2, c'est 5, 5 n'est pas divisé par 2, il n'est pas divisé par 3, donc il divise seulement par 5, donc il reste 1, on a mis ça ensemble 1, ça ne pas, d'accord. Et là, on a choisi à terminer là. 320 هذا النومبر غيساوي البرودوي ديال هاد الأعداد كاملين. دونك النومبر اللي هما كي سو ريبيت غنحاول نكتبو سو فورم دون بويسونس 2 fois 2 fois 2 fois 2 fois 2 fois 2 combien de fois؟ دونك 6 fois. دونك غنكتب 2 à la puissance 6. داكوغ فوا بقات لي هاد 5 هي فينال. داكوغ، هاد الكتابة هادي هاد ليكريتور شنو تنسميها؟ تنسميها لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي ديال هاد العدد 320 اللي هو A. داكوغ. يمكن لي انا نجي ندير فوالا نكتب هي الاولى 320 و 320 كيف قلنا راه هي 2 على بويسونس 6 فوا 5. داكوغ. دونك انا ساليت من ديكومبوزيسيون ديال A. غادي ندوز ديكومبوزيسيون ديال B. B تا هي نقدروا نخدموها بنفس الطريقه. هنا غادي نشونجي ندير طريقه اخرى. دونك شوفوا معايا الله يهديكم. نقدر نجي نكتب هاك 1500 نحاول نكتبها سو فورم دان برودوي اللي يعجبك اللي طاح لك في بالك كتبو. المهم على الفان شنو خصك تلقى؟ لي برودوي ديال لي بويسونس اللي خاصهم يكونوا هنا لا باز ديالهم ديما خصها تكون ان نومبر برومي، يعني يبانوك دي فاكتور برومي. ما تيهمنيش انا ليكسبوزون يقص شنو فيه، غير هذوك الاعداد اللي كاين على اللي تنكتبهم على السطر اللي هما لي باز ديال هذوك
لي بويسونس خاصهم يكونوا دي فاكتور برومي هادشي تاني. دونك هاد العدد نقدر نجي نكتبو انا دو فاسون تري سامبل 15 فوا 100. Et après 15, donc c'est quoi? 15, c'est pas un nombre premier. Donc, c'est la tfkik, donc c'est 3 fois 5. 3, c'est un nombre premier. 5 fois, c'est un nombre premier. Donc, elle aura du preuve. 100 n'est pas un nombre premier. Donc, tu as la tfkik. Donc, on va dire 50 fois. Je vais dire maintenant 50 fois 2. Qu'elle est 25 fois 4. 25 fois 4, c'est mieux. Alors, j'aimerais maintenant dire 50 fois 2. Je nous fais un. Donc, à tous les 3 fois 5. 50 n'est pas un nombre premier. Donc, غادي نحاولوا اللي هو التفكيك. افضل التفكيك هو 25 fois 2. هنا 2 غادي تبقى. Et finalement 25 راه c'est 5 à la puissance 2. Donc غتولي عندنا 3 fois 5. Et 25 c'est 5 à la puissance 2. Et 2 fois 2 donc c'est 2 à la puissance 2. Donc هاد جوج كتبتهم على هاد الشكل. دابا شنو غنقدر نكتب هنايا؟ 3 غادي نخليها. 5 fois 5 à la puissance 2. هنا بحال عندنا 5 à la puissance 1. نجمع هاد les exposants, tu as 5 à la puissance 3, puis 2 à la puissance 2, et finalement, donc, on a trouvé donc la décomposition de 1500, d'accord, qui est le nombre B. Donc, finalement, j'écris B égale à 1500 égale, donc, ce va dire décomposition de le nombre des routes B. Donc, je suis avec 3 fois 5 à la puissance 3 fois 2 à la puissance 2. D'accord? Et voilà, donc on a fini la réponse de la question, de question 1. D'accord? Je passe à la question 2. On simplifie, donc racine 320 et racine de AB. On simplifie. الله عليكم هنايا شنو نطلب مني هنايا؟ سامبليفي راه هي بسيطة. غنحاولو نبسطو هاد راسين 320. حنا شحال هادي في الكوليج نعرفو نبسطو بحال راسين 4 راه هي 2. راسين مثلا 100 راه هي 10. راسين مثلا 12 نقدرو نجيو نديرو ديكومبوزيسيون ديال 12 هي راسين 4 fois racine 3 et finalement racine 4 donc c'est 2 et 2 fois donc au moins تتكون مسهل surtout ملي تيكون شي نومبر هنايا تيكون شويه صعيب ما تيكونش كبير عدد كبير 320 بحال في الكوليج ما تنعطوش بحال هاد دي نومبر اللي هما كبار شويه لانه غادي تلقى مشكل 320 الا بغيت دير لها التفكيك غتلقى مشكل. هنا نعرض عليكم هاد السنه هادي كاين الحل في هاد الدرس هذا. شنو هو الحل؟ هو انك الا بغيت تسامبليفي هاد الغاسين شنو خصك دير؟ سير هاد 320 كتبها سو فورم c'est décomposé 320 كتبها sous forme de produit de facteur premier. Donc انا شنو غادي نجي نكتب هنا؟ راسين ديال 320 ايكال كون شي 320 تنمشي نديرها ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور برومي. ديجا 320 حنا ديرنا لا ديكومبوزيسيون في سؤال واحد. دونك نمشي ل 320 باش غادي نعوضها هي 320 نعوضها بها هادشي اللي كاين هنايا. دونك شوف شنو غتقول لي 2 à la puissance 6 fois 5. دابا غادي يسهل عليا انني دغيا غادي نجاوب على دغيا نسامبليفي هنايا. دونك شنو غندير هنايا؟ كنقلب على كنشوف لي زيكسبوزون اللي كاين هنايا. الا كانوا بيغ مزيان، كان شي واحد امبيغ تنخليه ما نقربش ليه. بحال هنايا هذا 5 على بويسونس 1. هاد الكتابه 2 على بويسونس 6 نقدر انا نجي نكتبها هكا 2 على بويسونس 6 في راسين 5. شنو درت انا؟ فككت غير هاد الجد فرقتو على هاد دو فاكتور. قاعده عندنا شفنا في ميم في الكوليج. داكوغ هنا هادي ملي تيكون عندنا الاس هنايا بيغ شنو تدير؟ دير هاد الطريقه اللي رد عليك هادي. تقدر تكتب بحال 2 على بويسونس 3 لو 2 على بويسونس 2. علاش هاد ممكن كاين اللي غادي يقول لي علاش هاد 2 درتيها انا 3 هنا؟ باش هاد 2 تحيد لي هاد الغاسين. فين ما يكون عندكم شي نومبر بيغ هنا هذه هي الطريقه. خلي واحد 2 هنا باش تحيد لي الغاسين ونورمالمون تاكد واش هاد البرودوي ديال 3 فوا 2 واش يعطيك 6 ولا لا. داير فوالا فراسين 5 راسين 5. هاد العدد هذا ما تيتبسطش شي الله. هنا شنو هذا 2 غادي تمشي مع الغاسين شنو تبقى لي؟ تبقى لي 2 على بويسونس 3 فراسين 5. Et combien 2 à la puissance 3? C'est 2 fois 2 fois 2, 3 fois, donc c'est 8. Donc finalement on trouve 8 racines 5. Et voilà donc la simplification de la trace. Donc là, d'abord fait le temps commun,
يعني دابا غادي يمكن لينا دوكا بهاد الطريقه ديال ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي نقدر نسامبليفي الغاسين ديال اي عدد كيف هو يكون كنمشي ندير داك العدد ديالي لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي ومن بعد راه تكون ساهله كنجاوبو كيف ما درت انا داكوغ اون باس دابا لهاد الغاسين هذا غاسين ديال اب هنا عندي ا فوا بي داكوغ دونك غنمشي ل ا غادي نغومبلاسيها اوليو باش نغومبلاسي ا بهاد العدد و بي بهاد العدد من الاحسن انا باش نغومبلاسي باش نسامبليفي من الاحسن عوض نعوض ا ب 320 نعوضها بالديكومبوزيسيون ديالها شنو هي الديكومبوزيسيون ديال 320 ها هي ديجا هي 2 ا لا بويسونس 6 فوا 5 هادي راه هي شنو هي ا فوا و بي حتى هي نعوضها بالديكومبوزيسيون ديالها ها هي بي فين هي دونك شنو غنكتب هنايا 3 فوا 5 حيت ملي تتكون عندنا ديكومبوزيسيون ا لانتيريور ديال الغاسين نورمال تتكون ساهله من بعد شنو تندير هنايا يمكن ليا الاقواس نحيدهم يعني ما حتى حاجه ما تغير لانه المفروض من بعد خصني نحيدهم دونك نحيدهم كاع من الاول ما كاينش مشكل دونك هادي راه هي ا وهادي راه هي بي دابا شنو غادي ندير نشوف واش كاين شي سامبليفيكاسيون داخل يعني واش كاين شي فاكتور اللي تيتكرر عندنا 2 على بويسونس 6 وعندنا 2 على بويسونس 2 دونك الا قربنا من بعضياتهم شنو غادي تولي عندنا غتولي 6 بلس 2 دونك غتولي 2 على بويسونس 8 داكوغ احتفظنا بهاد لا باز on garde la base et on somme des exposants 6 plus 2 donc c'est 8 5 aussi عندنا 5 on a 5 à la puissance 1 fois 5 à la puissance 3 c'est 5 à la puissance 4 احتفظنا ب 5 وجمعنا هاد واحد اللي كاين هنا مع 3 وبقات ليا 3 هي فين هي داكوغ دونك حتى هنا امور مزيانه دابا شنو غادي ندير نقدر هنايا نفرق هاد الراسين دونك شنو نقدر نجي ندير 2 à la puissance 8 fait racine 5 à la puissance 4 fois racine 3. Et racine 2 à la puissance 8, c'est combien? C'est racine 2 à la puissance 4, le tout à la puissance 2. On a les 2 là, on va racine. Ou je racine 5 à la puissance 2, le tout à la puissance 2 fois racine 3. هنا 2 حيد مع الراسين شنو تبقى ليا seulement 2 à la puissance 4 وهنا واحد 2 حيد مع الراسين تبقى ليا 5 à la puissance 2 fois racine 3 et 2 à la puissance 4 donc c'est combien c'est 2 fois 2 fois 2 fois 2 donc c'est 16 et 5 à la puissance 2 c'est 5 fois 5 donc c'est 25 ça va racine 3 et par la suite fois pardon maintenant je dois multiplier 16 fois 25, donc je peux utiliser donc la calculatrice, ou bien je fais, voilà, donc on a 16 fois 25, c'est 400, on a donc 400 racine 3, et voilà, donc on a simplifié ce racine. Concernant le racine 3, donc c'est un nombre, donc on ne peut pas le simplifier, d'accord, racine 3, ça pas racine 3. Très bien, donc on a fini donc la deuxième question. On passe maintenant à la troisième question. Voilà, donc une fois je vais question 1 ou bien 2. Voilà, voilà, نمسح غير هادشي. D'accord, on va نحتاج voilà. وقيلا جو كرو غادي نحتاج هاد الكيسيون نخليها دونك نكمل غير لي ريبونس في هاد ليسباس هذا داكوغ دونك شنو غادي ندير هنايا troisième كيسيون عندي trouver le plus petit entier naturel non nul cas tel que Ka soit le cas d'un entier naturel très bien كنقلبوا على le plus petit entier naturel اللي سمينا هكا الا ضربنا في ا غادي نحصلوا على un carré d'un entier naturel. D'accord. Donc, je vais dire. Troisième question. Comme je suis à A, on a les DNA. D'accord? A égale à quoi? A, je vais te dire. Il y a 300. اللي هي في الحقيقة شنو هي؟ ومن الأحسن كتب ديكومبوزيسيون ديالها اللي هي شنو هي؟ 2 à la puissance 6 fois 5. D'accord?
اللي تعطاك شي سؤال بحالك هذاك اللي تيكون عندك عدد من الاحسن حاول تكتب يكون ديكومبوزي اون برودوي دو فاكتور بروميي. هاني كتبتها ديريكتومون اللي هي 320 كتبتها على لا فورم، يعني كتساوي هاد لا فورم هذاك التعبير داكوغ. دونك كتساوي 2 أس 6 في 5. دونك انا شنو تنقلب، شنو هو العدد اللي غادي نضربو في باش هاد التعبير هذا تا هو ملي نضربو في هذاك العدد نحصل على واحد الكاري بارفو، ولكن اصغر عدد ممكن. دونك شنو تندير هنا الله يبارك، كنمشي لهاد ديكومبوزيسيون كنمشي ديريكتومون هاد الاس اللي عندي هاد لي زيكسبوزون، اس بالفرنسي تنقولو اكسبوزون. ملي تيقول لي باغي نحصل على كاري بارفي يعني شي حاجه، يعني في الاخر ملي نضرب هذاك العدد في خاص هنا شنو يخرج لي واحد العدد أس 2، عدد صحيح طبيعي أس 2 ان نونتي ناتورال على بويسونس 2 داكوغ. هنا كنقلب على لي زيكسبوزون هنا نشوفهم كي دايرين. الا بان لي شي اكسبوزون بيغ تنخليه مزيان، الا بان لي ان بيغ تنرجعو بيغ. هنا بالنسبه ل 6 دونك سي ان نومبر بيغ داكوغ، دونك هادي ما نقربش ليها هادي مزيان. 5 هنا شنو عندنا 5 على بويسونس 1 ما خصهاش تكون عندي هنايا، خصني نرجعها ان نومبر بيغ. شنو العدد اللي كتقلب على العدد اللي تابع 1 دونك سي 2 باش تولي عندي هنا 5 على بويسونس 2. فاش خاصني نضرب هاد 5 خاصني نضربها في 5 دونك الا ضربت 5 فوا 5 غتولي عندي 5 على بويسونس 2. دونك شنو غادي ندير نضرب هنا فوا 5 لانه اللي بغيت نضرب هنا فوا 5 باش تبقى عندي ليغاليتي خصها حتى نضرب هنا فوا 5. دونك غنجي ندير سيتادير بيان سيغنيفي نضرب هنا نضربها في 5 حتى انا نضرب في 5 2 على بويسونس 6 فوا 5 فوا 5. دونك شتولي عندي 5a égale 2 à la puissance 6 fois 5 à la puissance 2. Et par la suite يمكن ليا دابا هنا ولا هذا بير وهذا بير، دونك دابا الامور ولات ساهله. شنو نجي نكتب 2 à la puissance 3 fois 5 le tout à la puissance 2. غير هاد لي دو بويسونس كتبتهم انا على هاد الشكل. راه الا حيدنا الاقواس غادي نرجعو هنا، علاش؟ لانه الا حيدت الاقواس هاد ليكسبوزون هدا نفرقوا على هادو بجوج غتولي 2 على بويسونس 3 لو 2 على بويسونس 2 دونك سي 2 على بويسونس 6 و 5 على بويسونس 2 فوالا سي 5 على بويسونس 2. دونك دابا شنو لقيت؟ دابا انا لقيت 5a ولات تكتب سو فورم دان كاري il s'écrit donc sous forme d'un carré, d'un entier naturel. Donc ça veut dire un carré parfait, d'accord? Donc allez, واحد لونتي او كاري. دونك دابا شنو هو هذاك العدد اللي حنا تنقلبوا عليه كاري؟ راه هو في هذه الحاله راه هو 5 لو بلو بوتي داكوغ. دونك شنو غادي ندير هنايا سيتادير فوالا سيتادير الوغ في هذه الحاله هذاك لوكا اللي تنقلبوا عليه راه هو 5 لانه ملي ضربنا في 5 شنو لقينا؟ لقينا ان 5a ولا تتكتب سو فورم دان نونتي. شوف لو كاري دان نونتي ناتورال، لو كاري دان نونتي ناتورال هذا راه سي ان نونتي ناتورال. علاش؟ لان 2 على بويسونس 3 2 سي ان نونتي ناتورال على بويسونس 3 انتي ناتورال فوا 5 دونك برودوي ديال 2 انتي ناتورال اي الريست دونك هادشي كامل سي ان انتي ناتورال. دونك شنو اللي عندي 5a مكتوبه على شكل كاري دان نونتي ناتورال، ça veut dire واحد نونتي ناتورال على بويسونس 2. دونك هذاك العدد اللي تنقلبوا عليه كا سي 5. دونك وي دابا عليكم باش تفهموا لي هذه مزيان. باغي نقلب على خلينا هذا السؤال تيتعطى في الفروض داكوغ. باغي نقلب على اصغر عدد صحيح طبيعي نون نول يعني غير منعدم بحيث كا يولي عندي هو لو كاري دان نونتي ناتورال. يعني نقلب على شي عدد اللي نضربو في باش يولي لي هذا العدد مكتوب على شكل عدد صحيح طبيعي أس 2. يعني تنحاول هنا هادشي كامل يتكتب على شكل شي عدد أس 2. شنو تندير؟ كنمشي نقلب على هاد لي بويسونس، كنقلب على لي بويسونس اللي فيهم اعداد فرديه. اما اللي فيه اعداد زوجيه دابا ما تنقربش ليه. عندي 2 على بويسونس 6 سي ان نومبر بير عدد زوجي دونك ما نقربش ليه، ولكن هذا عدد فردي 5 على بويسونس 1 دونك هنا تنقلب على العدد الزوجي اللي تابع 1 كان 3 نقلب على العدد اللي تابع 3 اللي هو 4 5 7 هنا خصنا نقلب على العدد اللي تابع 7 اللي هو 8. دونك اقرب عدد لواحد اللي كبر من واحد هو عدد زوجي راه هو 2. دونك انا باش تولي عندي 5 على بويسونس 2 خصني نضرب هذا التعبير هذا في 5. الا ضربت التعبير في 5 دونك حتى هذا في 5. هادشي اللي درت انا هنايا
من بعد غير درت سامبليفيكاسيون، هنا 5 فوا دونك 5 ا، هادي راه ولات 5 فوا 5 دونك 5 او كاري 5 ا بقات. ومن بعد هادشي هادشي اللي بغيت نوصل ليه انا، ان هذاك كا ا يتكتب على شكل ان كاري دان نومبر دان كاري دان اونتيناتور. دونك هنا ولا عندنا هذا بير وهذا بير، دونك ملي تيكون لي عندك لي زيكسبوزون بير تيسهل لك تكتب هادشي كامل على شكل عدد سايطه اوسي كان امور بسيطه. وفي الاخر تنستنتج كا، دونك كا هنا راه هو 5 كا ا، دونك كا هو 5. Parfois, يقدر مثلا نقول لك trouver le plus petit, donc tu vois sur un théta, trouver le plus petit antinaturel normé, tel que K soit le cube d'un antinaturel. إذا قال لك le cube يعني هنايا في هذه الحالة خص تكون عندك عدد سايطة أس 3، وبالتالي في هذه الحالة باش يولي عندك أس 3 خاصك هنايا هاد لي زيكسبوزون يكونوا لي مولتيبل ديال 3، لي مولتيبل ديال 3 يعني مضاعفات ديال 3. غادي نشوفوا هذاك الشيء في لي زيكزارسيس إن شاء الله. D'abord, nous avons la question 4, d'accord? Donc, je vais dans la question 4, déterminer les valeurs possibles de n tel que n plus 11 sur n plus 2, c'est un entier naturel. Donc, à partir de n, ça veut dire un c'est un entier naturel. Très bien. Donc, quel est le job à la Voilà. Donc, الأمور واضحة هنايا. ملي تيكون عندنا واحد الكسر، فوقاش تنقول على واحد الكسر سي ان اونتي ناتورال؟ إلا كان هاد النيميراتور تيقبل قسمة على هاد الدينوميناتور. هنا الله يرضي عليكم ملي تعطيكم شي حاجة بحال هكا راه نعطيكم واحد النصيحة، شوف معايا. كاين اللي غادي يبدا يجرب نعطيها هذا، دونك هنا بقيتي جالس تما، يعني هذه طريقة ماشي علمية، طريقة شوية تعتمد على حنا نبغوا شي طريقه اللي تكون مضبوطه، يعني ما تبقاش شاك فوا نجرب هنايا. دونك شنو غادي ندير هنا؟ شوف معايا لي فالور دو ان، لي فالور دو ان. دونك كنمشي ناخذ هاد الكسر ان زائد 11. دونك شوف معايا لازم باش يكون هاد الكسر كينتمي لان، او هذا العدد الكسري يكون ينتمي لان، بمعنى يكون اونتي ناتورال. لي زونتي ناتورال ما فيهمش كسر، داكوغ. خاصنا هذا المقام يكون مضاعف هذا الباص، هذا خصو يكون مضاعف هذا المقام، يعني هذا خصو يكون ملتيبل ديال هذا. مادام ان كاين عندي الفوق والتحت ما تبانش هي صغير، دونك شنو تنديرو حنا؟ تنحاولوا هاد الكتابه هادي نرجعوها على شكل كتابه اخرى، ان ما تبقاش تبان ليا الفوق، تبان ليا غير التحت. الا قدرت الامور ولات واضحه. دونك شوف شنو غادي ندير باش ما تبقاش عندي الفوق. شوف معايا، اول خطوه شنو تندير؟ تنحاول هاد التعبير هذا اللي تيبان لي هنا خصو يولي يبان لي الفوق هنا. شوف كندير بها ان غادي نخليها، وهاديك 11 نقدر نكتبها هي 2 زائد 9. 2 زائد 9 راه هي 11. لتحت شنو عندي؟ ان زائد 2. علاش انا 11 كتبتها هي 2 زائد 9؟ انا قلت هاد ان زائد 2 خصها تولي تبان لي الفوق، ها هي ولات تبان لي الفوق. هاهي هذا هو الهدف، علاش شديت 11 كتبتها هي 2 زائد 9، داكوغ. اي باغ لا سويت شنو تندير؟ شوفوا معايا، غادي نشد هاد الكسر ونفرقو، نشد هاد التعبير كله ونقسمو على هذا زائد هذا على بي. يعني بحال تنطبق هاد القاعده ا زائد بي على سي، نقدر نجي ندير ا على سي بلس بي سور سي، داكوغ. هادشي اللي غادي ندير هنايا، ناخد ان بلس 2 سور ان بلس 2 plus 9 sur 1 plus 2. Et par la suite, التعبير اللي قسمناه على نفسه يعطينا 1 زائد 9 على. دابا ملي كنجي نشوف مزيان هنايا مبقاش تتبان ليا ان الفوق. دابا الامور دابا سهلت عندي هنايا. هاد التعبير هذا الله يرضي عليكم هذا كامل شنو تيساوي؟ تيساوي لي هذا. انا في السؤال شنو قال لي؟ اعطيني لي فالور بوسيبل ديال ان باش هاد الكسر هذا او هاد العدد هذا يكون ان اونتي ناتورال. دونك باش هاد الكسر هذا يكون ان اونتي ناتورال خاص حتى هاد الريزولتا ديال هاد الكسر اللي هي اللي خصها تكون ان اونتي ناتورال. هنا شنو تيبان ليا؟ واحد راه سي ان اونتي ناتورال. دونك باش يكون هذا اللي هو التعبير اونتي ناتورال خاص هاد التسعود هادي تكون سي ان مولتيبل ديال هادشي اللي كاين هنايا، داكوغ. حيت الا كانت مولتيبل ديال العدد اللي كاين هنا
يعني هذيك الساعه بحال مثلا الا كانت عندي هنا 3 9 على 3 تكون هي 3 3 زائد 1 4 دونك 4 راه سي تا مونتي ناتوريل. الا كانت مثلا هنا 1 9 راه سي تا ملتيب ديال 1 9 على 1 9 9 زائد 1 10 دونك اوموس. دونك الا كان هذا العدد 9 ملتيب ديال هذا النومبر صافي الامور راه ساهله. دونك انا شنو غادي ندير pour que 1 plus 11 على 1 plus 2 appartient à 1, il faut que 9 هاد 9 كيفاش خصها تكون؟ خصها تكون ان multiple ديال 1 plus 2. 9 soit un multiple de quoi? De 1 plus 2. C'est-à-dire quoi? Donc, باش تكون 9 هي ملتيبل ديال هاد العدد. دونك شنو خص يكون عندنا؟ أول حاجة خص تكون هاديك 1 بلس 2. دابا غادي هاد العدد هاد المقام هذا خصو يكون أصغر أو يساوي 9. داكوغ؟ C'est voilà, il faut que 9 soit un multiple de, et puisque باش يكون هذا ملتيبل ديال هذا خاص هذا يكون صغر من دونك 1 بلس 1 و 1 بلس 2 خاصها تكون أصغر أو يساوي 9. Et cela signifie, voilà, d'où, directement, d'où. Donc, شنو اللي فالور اللي غادي نعطي ال n باش يكون 9 ملتيبل ديال هاد التعبير هذا يو ميم طون هذاك الشيء اللي غادي يكون هنا يكون صغر من 9. نجربو نبدا من 0 لأنه 1 سي ان مونتي ناتورال. إلا جرب 0 0 زائد 2 شحال؟ راه هي 2 9 ني با ملتيبل ديال 2. إلا جربت 1 غتولي 1 زائد 2 3 9 سي ان ملتيبل ديال فا دونك 2 1 إيكالا شحال؟ 1. نشوف واش كاين غير 1. 2 لا 3 لا 4 حتى هي لا 5 لا 6 لا 7 وي 7 زائد 2 9 9 c'est un multiple ديال 9 c'est un multiple ديال 9 donc ou n égale à 7. هادو هما لي فالور لي بوسيبل اللي كاينين. داكوغ دونك باش يكون هاد الكسر هذا ابارتي ان لي فالور اللي لقينا ان كتساوي 1 ولا ان كتساوي 7 نجربو. الا درت 1 هنايا وهنا 1 زائد 11 شحال؟ هي 12 و1 زائد 2 شحال؟ 3 12 على 3 شحال؟ 4 سي تا مونتي ناتورال. نشوفو 1 نجربو 7 زائد 11 شحال؟ هي 18 و7 زائد 2 9 18 على 9 راه هي 2 سي تا مونتي ناتورال. دونك لي فالور بوسيبل اللي عندنا راه هما 1 و 7. داكوغ دونك شوفو الله عليك عندنا كسر حاولت هاد ان ما تبقاش عندي الفوق وصلت لهاد المرحله وقفت. من بعد هاد واحد هاد لو تايم ما عنديش فيه مشكل سي تا مونتي ناتورال. بون باش يكون هاد الكسر اونتي ناتورال خاص هاد لاسوم يكون اونتي ناتورال. واحد ديجا راه سي تا مونتي ناتورال معروف. بقى لي غير هاد الكسر لانه في لي زونتي ناتورال ما خصش يكون عندي كسر. فوقاش هذا غادي يكون اونتي ناتورال الا كان 9 ملتيبل ديال هادشي اللي كاين لتحت. الا كان مادام 9 ملتيبل ديال هادشي اللي كاين لتحت هادشي اللي كاين لتحت ما عمرو يكون كبر من 9 خصو يكون صغر من 9. غنقلبو نعطو ان نقلبو غير على لي شيفر والاعداد اللي هي صغار من 9 هنايا. دونك خاصني نحتفظ كيف قلت فوالا 1 بلس 2 خاصها تكون صغار من 9 ونبدا نعوض بويسكو 1 بلس 2 انفيغ 9 سيتادير نقدر ناد جوج تحولها لجهه اخرى صافي دير 1 تكون صغار من 9 صغار من 7. غنجرب غير الاعداد اللي قل من 7. جربنا 1 وجربنا 7 وفعلا هما اللي لقيناهم غادي يعطوني هذا سي تا مونتي ناتورال تنكونو جاوبنا على السؤال. الوغ هنايا ملي تسالي غادي تكتب الوغ لي فالور
possible de n pour que هذا appartient à n sont 1 i7 d'accord donc بغيتي تكتب هذوك الجمله كلها بغيتي تخلي غير هذا الشيء اللي درت انا صافي راه سيي دونك راك جاوبتي على السؤال دونك جيسبيغ شيرز élèves تكونوا هذا التمرين استفدتوا منه على اساس ان شاء الله نشوفكم في حصه قبيله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته